السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير نتوما وأبناء وكل العائلة. دائما نبدو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أعتذر عن الأمس كنت شوية مريضة، وكاين أم وائل ربي يخليها اللي حست بيا وقالت لي كنتي تعبانة. حقيقة كنت يعني شوية مريضة، يعني كي شغل جهدت نفسي. دونك حسيت باللي الدرس ما كنتش يعني ما فهمتهاش بطريقه احسن. دونك غادي نعاود ندير لو فيمينا، نعطيكم دي تابلو باش تفهموا بطريقه احسن. داكوغ. دونك اليوم رايحين نتخصصوا يعني نديروا غير لي نون، يعني الاسماء، لو فيمينا دي نون، مؤنث الاسماء، ونخلوا لو فيمينا تاع لي زادجيكتيف وحدهم. الاسماء، دونك الاسم مثلا نقولوا عامل، معلم، مدرسة، هادو أسماء. وكاين لي زادجيكتيف هما الصفة هي اللي عندنا بالعربية. كبير، صغير، مريض، هادو سي دي زادجيكتيف. حنا اليوم راح نديرو الأسماء، دونك لي نون. درت لكم ان تابلو على بركة الله. دونك هنايا عندنا الماسكولين والفيمينين، ونعطيكم دي زيكزامبل. دونك عندنا le masculin, le féminin, il dit eux quand est-ce que. نعطيكم un exemple. Un avocat, كي يكون un avocat un T. دونك هنا كاين بزاف. دونك هنا نعطيكم غير un exemple. Un avocat, une avocate. دونك un avocat محامي، une avocate. زدت ال E. سي بون. هذا بالنسبة لو فيمينين الأول en E. كاين دي فيمينين اللي درناهم البارح en E و en IE. Donc en E يكون le masculin يكمل ER ولا IE IER. دونك عندنا في الفيمينا شنو نديرو؟ نخلو هادو ونزيدو الأو في التالي، ونزيدو ما ننساوش لاكسون غراف. لاكسون غراف. نعطيكم أمثلة دي زيكزامبل. ان بيرجي راعي، ان بيرجي ER، une bergère، une bergère. درت الأو ودرت l'accent grave. Un fermier، IE، une fermière، le E وندير l'accent grave. أحسن طريقة باش تفهموا الدرس هو طابلو الجدول. صايي الأو و إير ولا إر. دونك يكون عندنا إي إيه تولي إر إير في الفيمينا. عندنا إيان هنايا، عندنا إيان و إيون. الوغ إيان شندير؟ ندوبلي لا كونسون. الآن هذه ندوبليها زوج خطرات في الفيمينا ونزيد الأو في التالي. دونك تولي إيان إيون. إيان إيون. ان غارديان حارس، une gardienne. Un lion، une lionne. C'est bon. دونك هادو هما الجزء الاول من الفيمينا. مازال كاين طابلو واحد اخر. دونك عندنا ثلاثه هنا، ودوك نزيدو نكملو الجزء الثاني. نكملو الجزء الثاني. دونك رايحين نشوفوا دائما لو فيمينا نتاع دي نون. الوغ هنا عندنا لي نون كي سو تيرمين بار اور. هنا في الماسكولين في المذكر يكملوا بأور. شيء كي يولوا كي نحولوهم كونطون لي ترانسفورم، كونطون لي مي او فيمينا، شي يصرى هاد الار هذه تروح وتجي في بلاصتها اس او بور افوار اوز. اور تولي اوز. نعطيكم ان اكزامبل. ان كوافور، une coiffeuse. Un coiffeur، une coiffeuse. C'est bon. نزيدو نكملو. دونك نروحو تور، نكملو بتور، ماشي اور وحدها. التي تكون مع الار. دونك تور تولي تريس. يعني الاو والاو والار يروحوا في هادو كاع ويجوا في بلاصتهم غيس. عفوا. دونك هنا تي تقعد بصح ار اي سي او يدو بلاصه مكان اور. نعطيكم ان اكزامبل. ان اكتور ممثل، une actrice. دونك الأور راحت وجات في بلاصتها غيس.
ان اكتور اون اكتريس صف. هنا نديرها صف ما عدا المهمين اللي يستحقوهم بالنسبه من الابتدائي للاولى الثاني يعني في المتوسط. عندنا مونتوز خاطر له مونتور في الماسكولين ما يوليش مونتريس سي فو. تقعد تولي كيما هذه مونتوز تديري الاس وشونتوز شونتور شونتوز ما نقولوش شونتريس. بزاف تلاميذ اللي كانوا يوقعوا في هذه الغلطه مالغري كو دايما نديرهم ما عدا يعني صوف. دونك اكتور اكتريس صوف مونتوز يعني كاذب ولا كاذبه وشونتوز المغنيه مضربه ولا مغنيه. عندنا كاين دي مول يكملوا بالاو شي يولوا شيدو مع الاو يزيدوا دو اس او. نعطيكم ان اكزومبل ان برنس امير une princesse une princesse. دونك زيادة على الاو تاع الماسكولين زدنا دو اس او. كاين ان اوغر une ogresse un conte une comtesse. سي بون. دونك هادو هما المهم يعني التحويل من المذكر للمؤنث يعني لا ترانسفورماسيون دي ماسكولين ان فيمينا. تقريبا عطيتكم اهم ستة اللي نتلاقوهم في المستوى تاع الابتدائي والمتوسط. دونك ان شاء الله تكونوا هاد الخطره استوعبتوا الدرس. والمره الجايه نديروا لو فيمينان دي زادجيكتيف نتاع الصفات. هاد المره درنا لو فيمينان تاع لي نو والمره الجايه ان شاء الله ندير لكم لو فيمينان تاع لي زادجيكتيف. وسمحوا لي الا كان يعني المره اللي فاتت ما فهمتكمش بطريقه صحيحه. والله يعني كنت متعوبه شويه ولكن اليوم الحمد لله بفضل الدعوات نتاعكم ربي يخليكم ليا. وان شاء الله يا ربي يفرحكم بوليداتكم وراني معاكم ان شاء الله ما تخموش. ونقول لكم نتلاقوا في فيديو اخر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.